زين خلصت السؤال الاول. بعد شغلي الحكومة وفرت لنا سونا بالقاعه. قلت الحمد لله والشكر. لا ومن الحذر الثاني يجيبوا لنا شاحن. صوبك وليدي. استاذ. نعم. فدوه شغله ما استفدت. زين مبرده؟ ماكو. زين البنكه شوية. سعود اشوف انا فيله. استاذ انا راعي طالب وشيش مال كباب ما اريد. حلو وليدي حلو. خلصت السؤال الثاني زين. استاذ. نعم. احنا طلاب بكالوريا. ما نعرفنا فدوه. شو تريد اسوي لك؟ ترى والله حالنا حال طفل خدج والله. المطلوب هو. ترى طالب فحمايه مال نرجيله. ما اريد ما اريد. حلو. خلصت السؤال الثاني. استاذ هذا بعد لا تخلي يحل اي سؤال، اذا وصل السؤال الخامس ينزح كل شيء. عاد اول شيء صابونه وحدك. هذا خطيه عباله حمام السوق من القاعة. حلو حلو. درجات الحرارة يعطونا هو درجات الامتحان؟ لا يعطونا اياها، نطلعها لنا سوا. يلا وليدي جيب الدفاتر. خلصنا؟ اي. تفضل استاذ. استاذ سؤال. تفضل. انتم بالامتحانات طلعتوا شورتاتنا، بالنتائج ايش راح تطلعون؟